أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض
وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر سبحان الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدقت يا رب العالمين.